أداة البحث والتبديل في إكسل من أكتر الأدوات الكفء. تعالوا نشوف نقدر نعمل بيها إيه. في أي ملف تقدر تدوس هنا أو تقدر تدوس كنترول وإف. هنا تقدر تبحث عن أي حاجة أنت عايزها، ودي حاجة إحنا كلنا عارفينها. لكن تعرف إنك تقدر تبحث في الشيت ده بس أو كل الشيتس من هنا. لقيت اللي بتدور عليه؟ كويس. تعرف بقى إنك ممكن تبدل كل اللي أنت لقيته بضغطة واحدة، بس بتدوس على ريبليس وتكتب اللي أنت عايزه بدل اللي أنت لقيته. لو دوست ريبليس هيبدل لك أول قيمة هيلاقيها بس. لو دوست ريبليس اول هيبدل لك كل اللي هيلاقيه باللي انت محدده، وهيقول لك كمان هو عمل كام تغيير. تعالوا نشوف مثال صعب شويه. دلوقتي انا لو نسخت المعادلات دي من الملف ده للملف ده هيكون معايا مشكله، وزي ما احنا شايفين المعادله عايزه المتغيرات اللي في الملف الاولاني. طبعا دول اكتر من 100 معادله، مستحيل اكتبهم واحده واحده من الاول، لكن اقدر اعمل كده. هنسخ الجزء الاول اللي مسبب لي مشكله بالشكل ده، بعد كده هختار الجدول كله وادوس بحث، هلزق اللي انا اللي نسخته هنا، وهنا هنكتب اسم الشيت الصح وادوس ريبليس اول. النتيجة زي ما احنا شايفين.